السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بألف خير. فيديو النهارده ان شاء الله هيكون عن النقط بتاعت سيمسكون. سيمسكون دي يا بنات مخصصه يعني اللي هي الغازات والانتفاخات وكده، بالذات كمان في الرضع، لان الرضع لما بيجوا يرضعوا كده بيبلعوا حبه هوا، فالهوا ده بيعمل لهم غازات وبيضايقهم. فانا حابه اتكلم عنه، وده بنات كمان ينفع للكبار مش للرضع بس. حلو جدا، وفي منه كمان مش نقط يعني، بيتوفر كمان منه اقراص، في منه اقراص بلع وفي منه اقراص مضغ. تقدري تجيبي اللي انت عايزاه، تقدري كمان تجيبي النقط دي وتاخديها انت وطفلك لو انت عندك بيبي صغير يعني. حلو حلو جدا يا بنات، عن تجربه فعلا بيطلع الغازات. المفعول بتاعه حلو مش وحش. في ادويه ممكن تجيبيها تحسي ان يعني ما عملتش معاكي حاجه، ده بجد عن تجربه حلو قوي. كمان يا بنات الماده الفعاله اللي فيه اللي هي دي مسكون دي، الماده دي معروفه ان هي بتخرج الغازات وبتلم الفقاقيع اللي هي بتبقى موجوده في المعده كلها، وبتخرجها اعزكم الله يعني في شكل الغازات من فتحه الشرج وكده يعني. كمان يا بنات انت مجرد ما بتاخديه او بتديه لطفلك هو بيشتغل على طول من ربع ساعه لنص ساعه يعني، مش بيطول. وكمان يا بنات غير ان هو مفعوله سريع، زي ما انتم شايفين مكتوب عليه علاج الانتفاخات والمغص وكده. وكمان يا بنات المفعول بتاعه بيمتد من 4 ل6 ساعات، يعني بيشتغل من ربع ساعة لنص ساعة. ده اما يجي يشتغل بيشتغل في الوقت ده، ومفعوله بقى بيمتد معاكي من 4 ل6 ساعات. فبالتالي يعني مدة كويسة وفترة كويسة ان انت تفضلي لسه 6 ساعات اول ما تاخدي الجرعة التانية. هو بيتاخد 3 جرعات بس، لو بالنسبة لتدي لطفلك يعني البيبي بتاعك، ده بتديهوله على حسب وزنه وعلى حسب سنه. طبعا هنقرا دلوقتي النشرة مع بعض وهنشوفوا مكتوب فيها ايه بالظبط. بس بالنسبة للكبار برضو الجرعة مكتوبة، بس بتبقى للكبار بمقدار معلقة شاي. او بالنسبة للأقراص، انا الصراحة ما جربتش الأقراص، بس انا عارفة ان في منه أقراص، فحبيت اقول لكم للي حابب يعني يجرب الأقراص. زي ما قلت لكم في منه أقراص بلع وفي منه أقراص مضغ، ودلوقتي هنشوف الجرعة سوا مع بعض اللي حابب يشوفها. وبالمناسبة قبل ما اوريكم الجرعة يعني، هو ممنوع للحوامل وممنوع للمرضعات، هو يعني بيتاخد للأطفال الرضع تمام. انما لو انت مثلا حامل او لو انت بترضعي فهو ممنوع عليكي. بالنسبه لكبار السن ينفع ياخدوه عادي، بيتاخد قبل الوجبه بنص ساعه تمام. بالنسبه للرضع يفضل ان انت بعد ما هو يرضع الرضعه بتاعته تدوله بعد الوجبه، انما الكبار عادي يتاخد قبل الوجبه بنص ساعه، مفيش اي مشكله منه. يا بنات اللي حابه اقوله وانوه عليه، ان لو في مثلا اي عمليه جراحيه او لو في اي حاجه، يفضل ان انت تسالي الدكتور بتاعك على حسب نوع العمليه اللي هتعمليها. هل لو انت ملتزمه بيه يعني وتاخديه، هل ينفع تاخديه مع العمليه ولا لا؟ دي برضو حاجه مهمه حابه اقولها لكم يعني. بس بقى يا بنات هنفتح البوصه مع بعض وهنشوف من جوه المحتويات بتاعتها. وكمان هي كده كده عندي خلصت، بس انا هوريها لكم وهوريكم كمان النشرة. بصوا يا بنات، هي هو بيبقى ده شكلها. اللي معايا ده الحجم الصغير ده 30 مللي تمام، وبيبقى سعره 5 جنيه يا بنات. عايزه اوريكم السعر بتاعه مكتوب فين، اللهم صل على النبي. هو فين؟ انا مش شايفاه الصراحه. هو السعر اهو. كنت عايزه اوريكم برضو الصلاحيه بتاعته، عشان اهم حاجه الصلاحيه زي ما بقول لكم. هو السعر بتاعه اهو 5 جنيه، ودي بتقعد معاكي فترة يعني تمام. حتى لو جبتي مثلا اتنين، واحدة ليكي واحدة لطفلك، هتبقى حلوة قوي. هي اصلا قطورة كده تمام، بتاخد عن طريق الفم. بصوا يا بنات اهو، هي دي شكلها من جوه، وهوريها لكم برضو. هي كده كده عندي خالصة. هما بيبقوا عاملين لها زي معيار كده، ربع ونص و75، وبعد كده الواحد قطورة كاملة تمام. ده بالنسبة للقطورة. عايزة برضو اقرب لكم عليها كده عشان تشوفوها، مش عارفه واضحه كده عندكم ولا لا كده يا بنات. والصلاحيه بتاعتها هي مكتوبه عليها برده، عشان اهم حاجه الصلاحيه زي ما بقول لكم. دي هتخلص لسه شهر 3 5 سنه 25، وهي اصلا خلصت عندي. فحبيت يا بنات يعني ان انا افيدكم بيها، لان بجد انا كنت اول مره اجربه وعجبني جدا، فقلت ايه وليه لا لما اطلع اقول لكم عن حاجه انا استفدت منها. بصوا هي النشره بتاعته مكتوب عليها من جوه. عايزه اقرب لكم اهو. مكتوب يعمل على التخلص من الغازات في المعده والامعاء عن طريق تقليل التوتر السطحي لفقاعات الغازات، مما يؤدي الى تجمعها وانكماشها ليسهل التخلص منها، ولذلك يستعمل في علاج الانتفاخات وعسر الهضم والمغص الناتج عن تراكم الغازات بالجهاز الهضمي تمام. فهو يعني كل حاجه مكتوبه فيه حلوه. والحركات الدوائيه مكتوبه اهي بتاعته، ان هو ما بيمتصش الدواء اصلا في الجسم، وتوزيع الدواء برده ما بيمتصش، فمفيش منه اي ضرر وملوش اي اثار جانبيه. والايد برده لا يحدث. الاخراج يعني الاخراج بقى بيخرج عن طريق البراز يعني، عزكم الله. ودواعي الاستعمال هي بنات مكتوبه: بيزيل الانتفاخات البطن واي اعراض مسببه للشعور والالم وعدم الارتياح، سواء كان عسر هضم، بلع، هواء زائد في الرضع او الاطفال، علاج مساعد في مغص الاطفال وحالات الانتفاخات بعد العمليات الجراحيه تمام، ولازاله الغازات قبل الفحص بالبناظير او اجراء الاشعاعات في الجهاز الهضمي طبعا. بس الكلام ده لازم تكوني سائله فيه الدكتور يا بنات، ما تاخدوش من نفسك تمام. ودي بقى الجرعه للبالغين بتبقى من نص لواحد معلقه الشاي الصغيره،
بتاخديها 3 مرات في اليوم، ولو اطفال بيتاخد نص معلقه شاي بس برضو 3 مرات في اليوم. بصي يا بنات، الاطفال برضو اللي هما اقل من سنتين بيتاخد من 15 ل 20 نقطه 3 مرات في اليوم. وبتستخدمي بقى يا بنات الجرعه بتاعتك دي العاديه، هو مكتوب 3 مرات يوميا وقبل النوم لمده من 2 ل 3 ايام قبل اجراء الاشعه او الفحص بالمنظار. تمام، هم هنا قايلين بالمنظار تقدري تستخدميه، انما اي عمليه جراحيه زي ما بقول لكم يا ريت يفضل ترجعي للدكتور بتاعك، لان على حسب العمليه اللي انت هتعمليها وعلى حسب حالتك. موانع الاستعمال والتحذيرات لا يوجد، والاثار الجانبيه الدواء ملوش اي اثار جانبيه زي ما انتم شايفين، والدواء ما بيمتصش عن طريق الجهاز الهضمي، يعني امن تماما، وملوش اي اثار فسيولوجيه ولا يتدخل مع اي تحاليل او اختبارات معمليه. تمام، فهو بقى انت بيقول لك دي بقى التخزين وكده، انت بتحفظيه في درجه حراره اقل من 30 وبتبعديه عن متناول الاطفال، ولازم ترجي الازازه كويس قبل ما تستعمليها. ومكتوب بقى هي الازازه جوه دي عباره عن 30 مللي مع قطره بلاستيك ومعاها نشره داخليه، وفي زجاجه تانية يا بنات برضو تبقى 120 مللي ومعاها برضو نشره. ده بالنسبه للقطرات. تمام، وبالنسبه للاقراص زي ما بقول لكم في اقراص ممدد وفي اقراص بلع. للي حابب يجيبها برضو انا هسيب لكم الصوره دي كده على جنب للي حابب يقرا كويس يعني. تمام، اللي حابب يقرا المحتوى اللي مكتوب في النشره. وبس كده يا بنات، هو ده الفيديو بتاع النهارده. اتمنى كده يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه، واتمنى يكون خفيف على قلبكم. ولو عجبكم ما تنسوش تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب، واستودعكم الله. باي باي.